وعلى هذه قصة رمزية، وإذا قلنا رمزية معناها أنها غير حقيقية لكنها ترمز إلى شيء. يقول أحد الناس: كنت أخطط أن أصلح العالم، فمر الزمن فاكتشفت أنني لا يمكن أن أصلح العالم، فقلت أصلح دولتي، فمر الزمن فاكتشفت أنني لا يمكن أن أصلح دولتي، فقلت أصلح مدينتي، فمر الزمن فاكتشفت أنني لا يمكن أن أصلح مدينتي، فقلت أصلح حيي، فمر الزمن فاكتشفت أنني لا يمكن أن أصلح حيي، فقلت أصلح بيتي، فمر الزمن فاكتشفت أن لا يمكن أن أصلح بيتي، وها أنا اليوم على فراش الموت حتى نفسي لم أستطع أن أصلح نفسي. ثم قال: ولو أني بدأت بإصلاح نفسي لاستطعت أن أصلح أسرتي، ثم استطعت أن أصلح بيتي، ثم استطعت أن أصلح حيي، ثم استطعت أن أصلح مدينتي، ولربما استطعت أن أصلح العالم. وهذا مصداقه ما جاء في كتاب الله: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم